عليكم الدراري، السلام عليكم البنات. فيديو جديد. فيديو اليوم كما شفتوا في ال miniature او الصورة المصغرة، تجربة لعبة القرقوطي ولا كاع سميتها. المهم اللعبة جزائرية ولعبوها بزاف تاع ال youtubers وزيد نجربها معكم، علاش حتى انا ما نجربهاش. المهم الدراري ما تنساش like، اشتراك، ويلا نبداو. هذه هي الواجهة تاعتنا، محاكي القرقوطي. افتح الحانوت، كمل منين حبستي، طفي اللعبة. المهم ندخلو هي الاولى. المهم اللعبة جاية من الجزائر كما كتشوفوا في هاد التصوير، هذا المغرب. المهم جاية هادي من الجزائر، باين حيت عربية اصلا. وهذا هو المحل تاعنا الدراري، غردايه. المهم بنمشيو حاليا دابا نكتشفوا هاد اللعبة الغريبة. المهم هنا كاينه التلفازه كما كتشوفوا، شي فيلم جزائري. هذا جزائريين كتبوا لينا سميت الفيلم هذا الجزائريين. المهم حاليا بنفتحوا الكراج. هذا هو الواجهة تاع المحل، وفيه التصاور العاصمة القصبة. حتى حنا عندنا القصبة في المغرب وتا هما عندهم القصبة في المغرب. اي جا واحد، جا واحد، ها هو جابونا الدراري، جا لعندنا. باسي ساندويتش واقيلا، شنو نصايبوه ليه يعني. المهم دابا فين هو الخبز؟ فين هو الخبز؟ فين هو الخبز الدراري؟ والله ما عرفت فين هو الخبز. بلاتي بلاتي، تسناني يا شريف، تسناني، غنقلب على الخبز نجيبه لك. المهم عندي 2000 درهم هنا، المستوى الاول. كاين دابا فين هو الخبز؟ هذا هو اللي بغينا هنا. كرا لا لا لا، بغينا الخبز حنايا الدراري. فين هو الخبز؟ وامسى الزبون تاعنا، سير على ما نقلب. فين هو دابا الخبز؟ الدراري اي واحد كيتفرج في هذا الفيديو وكيعرف هاد اللعبة ويفيدنا غير بشي معلومة، غير شي معلومة. الدراري شي memes هنا، بطاطا، بيض، مايوناز، البطاطا اللي بينا بطاطا. ولكن فين هو الخبز؟ والله ما عرفت فين هو الخبز. كنحاول غير نفتح هادوك ما كيبغيش. ها هو الزبون دابا جا، حتى هو بيمشي. هنا العصير، فين هو حل؟ لا ما كيبيش، كيبيش الدراري. اللي كيعرف اي معلومة على هاد اللعبة يدير اي تعليق عليها، يقول لنا فين هو الخبز ولا اش كدير في هنا ولا. هنا كاين PC، هذا المخزون هذا شريو تاني البطاطا. الدراري شوفوا من الاخر غادي ندير لكم جزء الثاني، وكتبوا لي اي معلومة عليها، فين كاين الخبز، فين كاين هذا، اي معلومة واخا تكون بسيطة كتبوا لي في التعليقات. وما تنساوش like واشتراك. تهلاو.